التتمة ديال الفيديو اللي لحت قبيلات، فهذه ال part 2. كيف كتشوفوا ها هما هنايا حيدوا الباب صافي، يعني داروا ال breach باش انهم يدخلوا. ف les gendarmes غادي يشوفوهم صافي قربوا يدخلوا ليهم la brigade ديالهم. فهاديك الساعة عاد غادي يبدا ال tir. راه في الاول ما كان لا tir لا حتى شي حاجه، كان الشغب كيدار قدام الباب، شعلوا العافيه، داروا كل شيء، قرطاسه وحده ما تيراتش. فهنايا غادي نشوفوا ان les gendarmes كيتيريو من الداخل ديال la brigade. ها انتم، ها هو دري صغير هاز ما عرفت شنو هو داك، سيف ولا ما نعرف شنو، عصا ديال الحديد وكيضرب. هنايا غادي تشوفوا ان les gendarmes ها هما لابسين treillis militaire خضر وكيتيريو، كيديروا un tir de sommation غير باش انهم كيفرقوا بنادم. هذا كيتسمى tir de sommation، هذه هي المصطلح التكنيك ديال التقني ديال هاد القضية هذه. المهم الدراري، انا راه كنهضر ما كاين لا سكريبت لا حتى شي حاجه، غير باش ديروه في بالكم. فهنايا كيف كتشوفوا هنا غادي نشوفوا ان بنادم ملي تضرب غير في ذاك ال rayon، غادي تشوفوا انه هازينو. ها هو هنا بدا القرطاس، بداو كيهربوا شويه، غادي تشوفوهم غاديين كاملين كيجريو جهة اليمين. ها هي هنايا تضرب فيهم شي واحد، يعني قدام la brigade، حدا la brigade، ما بعيد لا ب 400 لا ب 500 لا 600 متر. و les gendarmes ما خرجوش من ال brigade ديالهم. راه واخا يخرج من ال brigade ديالو راه غادي يموت خونا ال gendarme. يعني ال gendarme الا خرج من ال brigade وهاز معاه كلاطا ولا شي حاجة فراه غادي يموت، القرطاس غادي يسالي ليه. هو راه ما لعبش GTA داير الكود ديال infinite ammo، راه غادي يموت الا خرج من la brigade ديالو. فهنايا ها هما هزو هذاك اللي تضرب، وها هما غادي يشدوه وغادي يديوه لبلاصه اخرى. ما تضربش بعيد على la brigade، تضرب حدا la brigade، وموراها غادي يديوه لبلاصه اخرى باش انه غادي يبان ديك الساعة في les vidéos، يبان على اساس انه بعيد. فراه هادشي اللي وقع، ها هو كامل في الكاميرا ديال la brigade، باش بلا ما يجي بنادم يبقى يقول لا ال gendarme خرج للشارع وبدا كيضرب في بنادم. ال gendarme ما غادي يضرب حتى شي واحد الا ما جيتيش عنده.